عاد صحت بستان ما. يلا خل اقرا لك. تقول ديع المشامة يا خلق ماتن وعلى الحاد صحت بستان. خويا ماتن راح وخلف الجروح يا ابوي. خويا راح وخلف الجروح. خويا ماتن سرى بعده العاد وقطع بيه. ورد تقضي العمر وياك يا خويا رد تقضي العمر يا خوي وياك. صار البيت خويا ظلم بلياك. طبينا البيت خويا ودوريناك. دورنا اش كثر بس ما لقينا. انا روحي يتيمة يا ابوي. انا احب اقرب هذا الطور حسين. انا روحي يتيمة وحيل ونت على شافة ابوي اليوم حلت. ابويا تريد اليوم والدها تمنت حرام وكان بغيابته هلا. يا حرام وكان بغيابه. يا تهنى ما آيات ولزينب نوح لفقد شقيقها.